هنعمل كاسترد زي ما قلت لكم، عباره عن ايه؟ 4 كوبايات ميه، 8 معالق كبيره حليب بودره، 4 معالق كبيره سكر، 4 معالق كبيره كاسترد، رشه حبهان، رشه قرفه، وللتزيين اي مكسرات عندكم انا اخترت اعملها بالفستق. تاني الكاسترد السريع جدا جدا، 4 كوبايات ميه، 8 معالق كبيره حليب بودره، 4 معالق كبيره سكر، 4 معالق كبيره كاسترد، رشه حبهان، رشه قرفه للتزيين، فستق. خلاص؟ طيب بسرعه جدا هحط الميه اهي، 4 كوبايات، خلاص، واحط على طول كل اللي عندي بسرعه بسرعه واقلب كله كله، وبعدين اوديها على النار كله كله، مفيش اسرع من كده. لسه في حبه هنا ما نزلوش ننفضهم. تمام كله كله اهو، ورشه حبهان زي ما اتفقنا اهي، ورشه قرفه زي ما اتفقنا، خلاص. ونودي ده كله ايه بقى؟ على النار طبعا، ايدينا لازم تفضل فيه ما تغيبش. الله على الكاسترد اللي انا بحبه قوي يا جماعه، بحب الكاسترد جدا. ممكن نحط كمان لو عايزين شويه كريم شانتيه يعني، خلي القوام كريمي. بصوا على طول هلاقيه بيربط معايا اهو، ايدي فيه ماشي يربط معايا، ابعده كده اهو. بسرعة بسرعة علشان الكاسترد ده عندي زي النشا بالظبط. خلاص كده اه، شايفين انا بس ايه هوريه لكم دلوقتي قوامه عامل ازاي اهو، شايفين لما بقلب اهو اهو، بصوا خلاص كده. لسه بقى كمان لما يدخل ايه التلاجة هيمسك نفسه زي المهلبية بالظبط اهي. هدي النار واديله تقليبة، هلاقيه على طول جاهز معي اهو. بصوا بدأ يبقبق كده تمام قوي، اول ما يبدأ يبقبق على طول بنقفل اهي. في ناس على فكره بقى تحب، بصوا في ناس تحب جدا جدا المهلبيه سبحان الله تحبها وهي سخنه، تحب الرز بلبن جدا وهو سخن، فالكاسترد من الحاجات اللي ينفع لو عايزين تاكلوها سخنه كلوها سخنه، لو عايزين تحطوها في الثلاجه وتستمتعوا بيها ساقعه عادي جدا، تمشي كده وتمشي كده. في ناس ياكلوا بس الرز بلبن اول ما ينزل من على النار وبعدين ما ياكلوهوش تاني، الناس تحب المهلبيه جدا اول ما تنزل من على النار اهو. نزينه زي ما قلنا بالفستق او اي شويه جوز هند عادي جدا، ممكن مفيش اي مشاكل. عملنا ايه؟ عملنا الحلو والطبق الجانبي وعملنا الحادق، وكل ده طلع معايا انا وانتي واحنا اهو مع بعض لسه ما خلصناش. وللامانه ما في حاجه كانت جاهزه غير شويه البتنجان المتحمرين والبطاطس بس عشان اكسب وقت يعني، مش اكتر من كده. نوضب اطباقنا وخلاص. تمام كده، يلا بقى شويه الفستق بتاعنا اللي على الوش، عايزين تجرشوا كمان الفستق اوكي طبعا
ريحته تجنن. عايزه اقول لكم رشه القرفه والحبهان مخليه ريحته حلوه جدا. خلاص كده ادي الحلو بتاعنا.